مشروب مغلي ورق الجوافة. استخدام أوراق الجوافة معروف إنها بتعالج الكحة أو ما يسمى السعال. أوراق الجوافة تعتبر غنية بفيتامين سي القاتل للإنفلونزا، بالإضافة إنها غنية بالحديد. لهذا السبب فأوراق الجوافة مفيدة جدا في تخفيف السعال ونزلات البرد. أوراق الجوافة مفيدة جدا في علاج البلغم، لأنه بيعمل على تفتيح الشعب الهوائية، وبالتالي بيخفف من حدة البلغم. كمان مغلي ورق الجوافة بيعالج الأرق، لأنه بيساعد على تهدئة الأعصاب والشعور كمان بالاسترخاء. كمان بيخفف من حدة التوتر والقلق، عشان كده يفضل شرب المشروب ده بالليل قبل النوم. ورق الجوافة غني جدا بمضادات الأكسدة والعوامل المضادة للالتهابات ومضاد للميكروبات. مغلي ورق الجوافة بيحسن من أداء الجهاز التنفسي وبيهدي من حدة السعال. بالنسبة للستات الحوامل والمرضعات يجب استشارة الطبيب قبل استخدام المشروب. أما عن أضراره فالإفراط من تناوله بيؤدي إلى حدوث إمساك. مغلي ورق الجوافة يمنع عن مرضى السكر ومرضى ضغط الدم. يا رب أكون قدرت أوصل لكم معلومة. دمتم صحة وعافية. سلام.